لو سمحت، انا لسه صغير عندي 18 سنه، ممكن حضرتك تقول لي مهاره اشتغل اتعلمها ليا للمستقبل؟ عشان انا محتار من الحاجات الكتير اللي بشوفها. بص صديقي العزيز، الاي اي على قد ما هو بابل دلوقتي والناس كلها كده، بس بعد ما البابل دي تفرقع هنكتشف ان في حاجات لسه مكمله. فالحاجه اللي اغلب الشركات الصغيره والمتوسطه بتركز عليها هي فكره الاوتوميشن. الاحصاءات بتقول ان 80% من الشركات حول العالم المتوسطه والصغيره عايزين ان هم يستخدموا ادوات الذكاء الاصطناعي الجديده ويعملوا اتمته للامور، يعني المهام تمشي بصوره اوتوماتيك، ولكن عدد الموظفين اللي موجود عندهم في الشركات اللي يقدر يعمل ده هو 15%. فده معناه ان في عجز بشع جدا. اتعلم فكره الاوتوميشن، سهله وبسيطه، في مواقع زي ميك دوت كوم وزايبر، وفي مواقع كتير جدا بتعمل موضوع الاتمته ده. هتتعلمها بسهوله شديده جدا، وممكن تتعلم اساسيات الذكاء الاصطناعي في كورس مجاني مهند عامله ما لا يسع الانسان جهله عن الذكاء الاصطناعي، هيعلمك اساسيات الذكاء الاصطناعي. وبعد كده هتلاقي في كورسات جوجل عاملاها برضو مجانيه ان انت تحضرها، هتعلمك بعد كده المستوى المتطور من الذكاء الاصطناعي. دي هي ان شاء الله مهارات المستقبل. اجهز من دلوقتي عشان قدام تبقى مرتاح، وكالعاده ادعي لي.